مشاهدينا، تعرفون شلون يروح البرد؟ اكيد تعرفون. اكيد ماكو غيره، تغطى بالبطانيه ويروح البرد غير. خل اسكت احسن. اذا واللي ما يعرف اني راح اغششه، لازم تهرولون شويه، ما هسه. هرول بس مو بالشارع. اسوي؟ راح اهرول ويا العالم، اركض خوي عمر. اكو حكي مني وانا طلع، خلاص وقته راح. نقلكم صار عوائل، ما حد يصدقني. سفرة لا اي شيء بي ما. الشدة تنتهي والدنيا دوارة، والعفت وتجيكم باكر أخباره. الشدة تنتهي. ترى كلها عند الباسات والقران، يعني شنو مثلا يشوفون عند الباس ترى هو ب 2000 دينار.